فما تبخلش عليا بلايك وشير عشان اوصل لاكبر عدد ممكن من المشاهدين. السلام عليكم. فيلا جديده، مكان جديد في المنصوريه، مكان هياكل الجو. احلى حاجه هنا المكان مساحته كبيره جدا، شيك ولذيذ، اوضه للعريس واوضه للعروسه، يعني العمليه كلها عمليه متدلعه يعني. وغير بقى ايه بقى الديكور بقى هنا كمان سهل قوي انك تلعب في الديكور، سهل تحط الكوشه هنا، تحط الكوشه هنا، الكراسي الترابيزات زي ما احنا هنشوف دلوقتي. ده كده هو دلوقتي احنا بنتكلم ان ده انترس بتاع الجست، ممكن ياخد مثلا في حدود 6 ارجات ورد، عشان احنا لو عملنا برجوله كامله طبعا العريس هيتنفخ فلوس. جنب الفيلا اللي احنا بنتكلم عليه في النخله هنا ممكن يدار فيها النخل دوت ولا الشجره ديت، المهم هي حاجه موجوده فيها كشافات اضاءه. اضاءه بقى عارفين بقى اللي هي الاضاءه اللي هي الورم، ابيض اصفر، على حسب طبعا ده على حسب ايه الديكوريشن اللي احنا بنتكلم فيه. في كذا حاجه عامه في اي نخله هنا لما يتضرب عليها كشافات ده الانترس بتاع الجست. يعني الفيلا متقسمه تقسيم هايل هايل. الجاردن كمان هنا هو في حمام سباحه، بس طبعا عشان احنا حاليا الفيلا بتتعمل وخلاص هي كده تكون ان هي اللي عايز يجي يحجز هيجي يحجز. بس طبعا حمام السباحه دلوقتي لو احنا هنحط له ميه مش هيبقى ليه اي ثلاثه لازمه يعني. البرجوله دي نقدر نقول عليها ايه، نعملها في اي بي. اي حد عايز ايه يجي يجاملك كده، يقف بعيد ولا حاجه، اللي هو ايه حضر لك مجامله يعني، اللي هو مش عايز يسمع الدوشه ووجع الدماغ وتيكي تيكي تيكي والبيز بقى وانت عارف والذي منه. عايزه كده في مكان في اي بي شكله شيك، بيزنس بيتعمل زي ما احنا شايفين. اللي هي دي البرجوله هي اوريدي باصه اوريدي على حمام السباحه، بس هنا بقى ممكن نعمل ايه شويه ديكور، نتعمل الكراسي الستانلس، ترابيزات ستانلس، ترابيزات اكريليك. بس انا شايف ان احسن حاجه هنا تبقى لاونج شيك جدا، لا اما ابيض لا اما اسود. الكاد دلوقتي واقف جنب البرجوله عشان تجيب المنظر الزاويه الكامله للارض. طبعا احنا شايفين الارض مساحتها كبيره جدا، ماشي تشيل المكان هنا ممكن تشيل معاك 2000 شخص. بس احنا بنتكلم هنا عشان الفيلا برضو تبقى حلوه ويبقى العمليه برضو يبقى فيها كنترول للموضوع، فاحنا بنتكلم هنا ممكن من 500 ل 700 شخص علشان يبقى برضو الفرح شكله حلو يعني، عشان برضو ما يقلبش يعني، برضو عشان ما تدفعش كتير. كل ما هتزود كل ما هتكيش. انا من وجهه نظر طبعا الكوشه تتحط هنا في الوش او هنا على الشمال. طبعا على ستيج سلم كاتوك اللي احنا برضه بنقول كذا مره ان هو اسمه المشايه. بعد كده الدانس فلور، بس الدانس فلور هنا لو احنا بنتكلم على الدانس فلور انا شايف ان 5 في 5 هيبقى قليل قوي يعني. 5 في 5 دايما احنا بنعملها في كل الافراح، بس هنا عشان تتكلم تقول 7 في 7. الارض واسعه جدا، الارض واسعه بجد. شايفين في كذا نخله، النخل ده لما بقت تضرب عليها كذا كشاف كده ما شاء الله النخل كتير ومتوزع توزيع صح. ما تلاقيش نخله كده في وسط الفرح كده حاجه، تلاقي خازوق طالع على كده في النص. في مكان هنا حلو جدا متقسمه لكتب الكتاب، هي ماشيه كتب كتاب. تخيل انت قاعد دلوقتي مكان الكاميرا كده والفيو بتاعك هي الفيلا اللي في الوش، والفيلا ما شاء الله كبيره بحمام السباحه قدام بالنخل مع بقى اضاءه اسمها صبغه بيصبغوا المكان اضاءه. وانا شايف الفيلا سهل جدا ان انت تعمل الديكور اللي انت عايزه، اي ستايل يمشي فيه. الستايلش شغال، اكريليك شغال، الروستيك شغال، كله شغال هنا يعني. الفيلا مساعداك على كده. الحلو هنا كمان ان انت مفيش جيران يرخموا عليك، هيجي بقى يقول لك يوطي الصوت بقى عايزين ننام. فيلا نظيفه، اداره، سهل انك تعمل الديكور، في باركينج بيسعى معاك على عربيات حلوه يعني. انا ما اعرفش العمليه التقديريه قد ايه، بس انا عايز اقول لكم ان يعتبر الشارع ده هو شارع انت بتخش فيه، هي الفيلا واخده الشارع ده كله يعني، مفيش حد هيضايقك في الموضوع ده. لا الموضوع تنظيمي حلو، الموضوع كتنظيمي وكفرح شيك. وما تنسوش برضو ان كده كده ان الواحد بيتجوز مره في العمر، فانت مهما تروح الناس هتجيلك، بس اهم حاجه اعمل الفرح فين وشكل المكان عامل ازاي. ونشوف بقى البرومو بتاع الفيلا.
عثمان ده مبسوط من الفيلا. السلام عليكم. نبارك الاستاذ احمد على الفيلا الجميله ما شاء الله، تحفه ربي يخليك. الله يخليك حبيبي. تسلم لي مكانك ومكان الجميع. طبعا دي امتداد لعرابي برضو، بس احنا عشان في يعني بقى لي عندنا عملاء ناس محترمين كده، بيبقى دايما ممكن تبقى عرابي شويه بعيده عليهم، فاحنا حبينا نقرب لهم. يعني بيجي لنا عملاء ناس محترمين كده زي الناس انت دايما بتيجي من طرفك، مثلا من 6 اكتوبر، من الشيخ زايد، من الجيزه، فالموضوع بيبقى شويه بعيد عليهم، فاحنا يعني حبينا نقرب لهم شويه. فالمكان هنا طبعا تحت امر اي حد من طرفك، وانت عارف احنا ما بنقصرش مع اي حد يعني. حبيبي يا استاذ احمد، شرفتنا ومكانك. الله يخليك يا اشكرك، اتفضل. زي ما انتم شايفين ان ما شاء الله الفيلا حلوه قوي، تستاهل فعلا انك تعملوا فيها الافراح هنا. لا حاجه، انا كعثمان اتكيفت. والله شيك قوي. يلا سلام عليكم.